ها خالة مروة، مروة شو اسم ابوها؟ تقي؟ خالة ما لقيتي له الاسم؟ يلا مروة تقي، مروة تقي. مبروك خالة طلعت هندسة. اي قولها مبروك عليك، الله ياخذك ان شاء الله. ام منار شلونك؟ مشتاقة. ها ما عندي رصيد. okay. منار طالب، منار طالب، منار طالعة ب3 خالة حبيبتي. اي والله ان شاء الله بالدور الثاني شد حيلها، بس مو معناها ما تعطيني ال 25. هلا خالة ام تمارة. عافية خالة ما اشتغل بالدين، مو قلت لك اطلعها ب 25، تردين لو لا؟ يلا تمارة شو اسم ابوها؟ مجتبى؟ تمارة مجتبى، تمارة مجتبى. مبروك خالة طلعت 98. هلا خالة مصطفى شلونك؟ شلونه مصطفى؟ اي اني صراحة متفائلة لمصطفى، هو خوش مصطفى. هسه شوف ان شاء الله مصطفى توفيق، مصطفى توفيق مطلع 57 يعني والله هو طموحه يكون جولتشي، هو مبين يعني حتى بنظرة جولتشي، فيا ريت خالة تعوفيه حق طموحه، بلا تردي يصير جراح يا خالة والله ما ترهم. ست استاذة انت ايش قد معدلك؟ لحظة عيني خالة ام ابتسام 350 لحد هسه. 350؟ الله شو مطلعة لي ولا على الكوكب وغيمة؟ شو ولا على الكوكب؟ يوم انا بدي اطلع النتيجة ب 25000، لحد هسه الجامعة 350 والرصيد يصعد. اي لا لا شاطرة شاطرة، بس يعني انت معدلك الدراسي ايش قد طلع؟ انا طالعة ب6. تمام؟ يعني هن ايش قد كلهن؟ حبيبتي خالة تستاهل والله، صار 375,000. يتعوضن على الدور الثاني. ايه استمري، اهم شيء القطاع الخاص. لا خالة ما ابتسام اذا اعطوك بهالولد تصير 50,000.